احمدوا ربي، خدموا على رواحكم. هذاك تمشي شريته بفلوسي. امشي marche arrière. امشي marche arrière. هذاك دبشي، قلت لك انا نخاف ربي وما نهزش حاجة مش بتاعي. اطلع خويا. المنافسة اللي صايرة والله لا يخرج عليك استاذ. لا لا صراحة معناها. لا لا بربي والله يخرج عليك. مش ما قلت لك ما تعرفش الحقيقة انت. انا حكيت معكم من الاول، سيقتكم اخرجوا اخرجوا. يا اخي هما جاوا باش يعبيوا لي دبشي. معناها نخرجوا بيه وقت نحب. دبشي ذاك دبشي. ماهوش دبشك دبشي. عاد منافذ جاي يصبر هذيك محلاها. ما هو انا زاد قايل عليا عندي ما نقضي عندي ما نروح. قلت عاد منافذ يفهم القانون، هاو جاي يصبر. خلطوا علينا. هو انا خاطر مع هذيك مخلصتها بفلوسي وما عنديش فاتورة معناتها تفتحيها لي dressing. استنى عاد منافذ يمشي بعد شكون يضمني الدبشي باش نجم ناخذ. وانت تو باش تاخذوا؟ اطلب الشرطة. يقص علينا الموضوع، خلي عاد المنافذ يقيم. يا ريت سهلة الحكاية. بعد تالي نمشوا على هو العد هي الحكاية الكل عاد منفذ يقيد شنو تهز. ما تهزش بعد تالي يقصد ربي على. معناتها انا نشاور عاد منفذ شنو دبشي؟ انت المشكلة هذه ما بينك وبين طليقتك يا مدام، مش مشكلتنا احنا هذه. اي انتم قلت لكم عبيه وامشوا على رواحكم. يا سيدي نعفسوه بالكاميون باش ما تعفسوش تو يبعد. لا هذايا مستوى ماهوش مستوايا، مستواك انت. وبعدين نقصدوا ربي على رواحنا. مستوايا كيفاه؟ مستوايا كيفاه؟ باش نعمل صحيح مش نضرب، خلي نتقبح وفلم كيما تحب، مانيش نضربك، انت تستنى باش نضربك باش تعمل. لا انا مانيش نستنى باش تضربني، ابعدني. حبيت على ولادك، خذ ولادك وابعدني، هزيت دبشي وخرجت. وانت تقد روحك في ولادك؟ قول ايش تحب؟ قول ايش تحب؟ يجي الساعة تقابلني قدام وكيل الجمهورية. اي باش تقابلوا قدام وكيل الجمهورية. لا ما هربتش، لا ما هربتش، انا جيت. انا استعرفت. علاش نعمل مكافحة؟ انا استعرفت المكافحة كي ما نستعرفش. عندنا جلسة OK. جاية جاية جاية. وانت ويني نفختك نتاع اوت؟ ويني غرامتك؟ جاي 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 واقف على طرف dressing على زوز ملايين. ولادي انا نوكل فيهم. باهي خذهم ولادك، صايب لي دبشي خلينا نمشي على روحي. هذيك يعني جيب فاتورة ما يضمن. ما عنديش فاتورة. نتاعي والله كيما انا ال local نتاعي صرفت عليه 40 مليون، قلت لك خليتهم في كل حيوط، صوروا ذي الكل. ما انت عندك ثقة في روحك. عندي ثقة في روحي وهذيك باش تخرج. على خاطر عندي ثقة في روحي، انا لا غدرتك ولا خرجتك من الاكاديمي وخرجت وحدك. ومخك قالك لي انا باش نخرجك. شو وتوا جاي متعرض على dressing. لا الحكاية مش جاي متعرض على dressing. الحاكم يفضل بين زوز. والله ما نقولش حاكم معناها زوز تعرفوا ما بيناتهم. وتهدد في الرجال وما يخرجوش وما يهزوش. تهدد في الرجال بمعارفك. صور كيما كنت تصور فيا تدور فيا تبع فيا بلاصة بلاصة. كنت نعرف مازلت مغروم. مازلت شنو؟ مازلت شنو؟ بالله لا ضحكني. مازلت قبل ما نعرف الخماج نتاعك. حاب نسلو فاتيا، حاب نسلو فاتيا، حاب نسلو ايطاليا، حاب نسلو الفلوس ال dressing تحكي عليهم منين خلصوا. اختارنا. سايب الراجل خليه يمشي على روحه، سايب الراجل. سايب الراجل ما تعطلناش. هذا يحكي الكل وريت تحكي فيه مش قدام العباد هكا، احكي قدام الحاكم. لا نحكي فيه قدام الناس الكل انا تو. ما يعملك شيء، مش باش تربح منهم شيء. باهي سايب قدام الحاكم. سايب الراجل خليه يمشي على روحه. مش مسيبو دبشي هنا. ماهوش دبشك دبشي. ما يفتح. يا وحيدة اسمعني بالله مادام مازلنا قاعدين خلينا نكمل نهز معوني. نعرف كاكا حاجات ما غالط. نعرف اليوم مريض ماشي في الله عليه مريض في حاجة. الله يهديك. انت تعطيني مليون للجدي نمر بيعك معك. الله غالب. وكيل جمهورية. عاد منفذ. وكيل جمهورية مرة واحدة. صح عليك. صح عليك وكيل جمهورية وقاضي. position هذه باهي هكا تصورني هكا pose باهي. كيما تحب poser كيما تحب. poser كيما تحب. والله حول. والله لا نصور فيك. والله لا نصور فيك. بس باس بس باس صورتنا صورت. ما نصورش قاعد نتكلم تليفون. وينو؟ يا ودي انت كان تحكي مع صاحبك وتضحك معاه يقول لك يضحك عليا. هكاك هو. اي انت في تليفونك ايش اللي يقول لك تصور فيا؟ انا مانيش نشرب في الدواء الحمد لله لاباس. شكون شنو شكون؟ يجي اخويا جماعة مزروبين يحبوا يمشيوا. مزروبين بالله يجي عاش خويا خنفضوها. مزروبه تحب تلم كل شيء. وخوذ تفتوفه. في شخص خوذ تفتوفه حرام. اي نتقبح برشك انت زاد. هاي تتقبح توا نسجل فيها عليك انت. خوذ تفتوفه. خوذ تفتوفه حرام. من اللي يعمل في الولاية هكا الفلوس مش حرام. هاي خويا. نعم. قايله راهي الدنيا سخانه. باهي. ايجي اخوي خلي جماعة قصدي الرب يخدم على روحهم. يجي اخوي خلينا نكمل نهز دبشي اللي ممنوع باش نهزو. تفتوف عاد المنفذ. اي. خذ تفتوف حرام مش تفهم المنطق. المنطق نسمعوا فيه. حول ولا قوة الا بالله. Normalement انت ما تهزش انا نبدا موجود تقول لي راني باش نهز دبشي هذه نتاعي هذه مش نتاعي. وانت باش تقول لي وانت باش تقول لي بالحق والله عندك الحق هذه نتاعك. انت جبت جبت شيء في البنوات وبلاستيك جبت. ما جبت شيء اي ما جبت شيء. وليت هذيك نتاعك هذيك عندك الحق ما جبت شيء. 16 سنة ما جبت شيء، لا جبت زهاز لا شريت حتى شيء، ما حد شيء، ما خلصت شيء وما خلصت لك شيء وما صرفت عليك شيء. لا اللي خلصته رجعته لك وبالزايد وانت تو قلبتني وانا نسالك. قلبتك قلبتني وسرقتني زاد. هاي والغرامه ويني؟ والنفقة ويني؟ تحكي على الفلوس يا فنان. بوزي. لا لا.